يا جو معلوف، والله لنحرقك، وبعد ما نحرقك عم بتعوز يا سامحني يا عمري، سامحني يا عيوني. بعد 24 ساعة رح ننزل على الطريق، والقوي يضل واقف على اجريه، والقوي يضل واقف على اجريه. أنا مع التيار الوطني الحر، وراح تكون التغيير والإصلاح المضبوط لهالوطن. أنا مشيت ورا الحلم وتركت الحزب. هي البنت راحت فاصلة من هون، راحت ميتة.